The cat sat on منا وقرأنا القرآن لأجله يا رب العالمين اللهم نبر قبره بنور القرآن اللهم زين قبره بزينة القرآن اللهم شرف قبره بشرف القرآن اللهم علم قبره بعظمة القرآن اللهم جمل قبره بجمالية القرآن اللهم بصر قبره ببركة القرآن يا رب العالمين، اللهم اجمع بيننا وبينه وبينهم في دار جنتك الفردوس يا رب العالمين، اللهم اجعل القران نور قلوبنا وضياء صدورنا وربيع علومنا، ومؤنسا لنا وله في قبرنا وفي قبره يا رب العالمين، ورفيقا لنا وله على صراطنا وعلى صراطه يا رب العالمين، وطريقا لنا وله إلى جنتنا وإلى جنته يا رب اللهم آنس وحشتنا في قبرنا إذ علانا التراب وتقطعت بنا الأسباب وانصرف عنا وعنح الأحباب وأتانا وأتاه الملكان المنكر والنكير إلى قبرنا وإلى قبره للسؤال والجواب اللهم ثبتنا وثبته بالقول الثابت اللهم ثبته بالقول الثابت اللهم ثبته ونفعه بالقول ثابت ولقيه الجواب يا رب العالمين اللهم اجعلنا وإياه من السعداء المقبولين ولا تجعلنا ولا إياه من الأشقياء المطرودين يا رب العالمين اللهم ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم اجعل ملك الموت عزرائيل عند قبض روحنا شفيقا رؤوفا لطيفا رحيما يا ذا الجلال والإكرام اللهم ربنا هذا الدعاء لأخينا الكريم آمين. المرحوم منا إلى حضرتك يا رب العالمين آمين. اللهم تقبل منه حسناته يا آمين. رب العالمين آمين. اللهم عنه تجاوز عنه سيئاته يا رب العالمين آمين. اللهم بس قبره من المشرق إلى المغرب يا رب العالمين آمين. اللهم اجعله من الميت الذي يقال له نمنه الأرون. امين نم نومة الأرون. امين ولا روعة عليك بعد هذا اليوم آمين. اللهم ثبته عند السؤال يا رب العالمين آمين. واجعل ثباب ما قرأناه فقاقا له ومونسا له في قبره يا رب العالمين آمين. اللهم بحق هذا الشهر المبارك شهر شعبان اجعلنا وإياه من عبادك المتقين الصالحين يا رب العالمين آمين. اللهم لا تحرم ولا بعده أغفر لنا ولهم يا رب العالمين آمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا آمين. وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام آمين. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان آمين برحمتك يا أرحم الراحمين